كي جاك المحل عرو؟ والمحل زين، الا جيتي عليا انا خليني نمشي في حالي. تثبت انت تقفقف عليا مالك؟ راني عارفك اللي جايباني معاك. وغاكون هاني يا عروب، يدك ما غديرهاش في جيبك، انا غنخلص كلشي. اها، وملي انت غتخلصي كلشي ليش جايباني معاك؟ ايه، او شكون غيهز السلعة انا؟ عاودوا لك عليا انا بيكوب. ازيد اسكت انت فين ما مشيتي تشكي، مخلص تشكي ما مخلصش تشكي. وعلى اللي واخد وحده بحالك انت ما يشكيش. اشنو قلتي؟ وقلت لك المهم انا عا ما تقوليش لي جبد الفلوس وصافي. وانت عاش درقومك واسكت. سلام. داخله شي سلعه جديدة؟ موجود الخير الله الجديد. شوف غادي تعطيني براد بكيسان. اييه. وصينيه تكون ديال l'inox. وجيه ياك هاد المواعن عندنا في الدار. دارنا جايين عندي بيبقاو يشوفوا عندي نفس المواعن، خاصهم يتبدلوا. وهاد الساعة خاصني نبدلك عندي. انت اش قلتي وانت قاعد تقمقم بجناب؟ انا لا فاطمة، ها هو كلشي موجود. صافي يا سي مصطفى، زيدني عا Moulinex. وهاد الشيء اللي راه ما خاصكش ليه انا، راه خاصك ليه partenaire ولا conteneur. اسكت اش عارف، اسكت. جمع لي الطونطال عندي شحال الله يرحم والديك. هيا عندك الحساب 500 درهم. يلا خلصي السيد. وانت سوقك دابا انا غنخلص دابا الطونطال كله عندي 500 درهم. وايه الطونطال كلشي 500 درهم، عا خلصي. وعلى السلعة هاني غنخلص والسلعه. اي انت فاش كديري؟ ويدير لك يدك في عنقك، اسكت راني بغيت نخلص الراجل. اويلي على دخلت الراجل، انت كيفاش قلت لي انا؟ عليا باليمين وسيبتي بياسه من هادو تتخلصهم البوك بال double. ولكن راه قلت لي قبيلة انا ما تقربش يجي جيبك. ودابا درتي يدك في جيبك. ورا ديك فلوس تقضيه. حنا تقدينا دابا، قعد اسكت. هاكا سيدي الله يرحم والديك. 500 درهم. زيد قدامي. زيد.